لا ما فهمني ما كني زال قالوا جو के जॉब हुआ था ना जो कि तब बता अंदर जाना तो बैग بص عليهم كده على الناس بص عليهم بس عشان
وراك يا عبد الله. بص يا عبد الله، عبد الله، عبد الله. جوه لا لسه ما يدور لا جاي انا دايل ايه هو بيرون قاعد يدير انا محمد استاذ كده مع الرحمن يروح هو قاعد يجيب له الساعه 9 خريج العربيه خلي الولد يفتح شوي يا شيخ شوي يا حاج عبد الرحمن نقول له حسن هو دائما دي كلام ما تكلموش دلوقتي كده كل ما تأخر من مصلحته